السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم واحد الفكره بسيطه وزوينه، وهذه تهنيكم من داك المشكل اللي تلقاوه في الدجاج، لان معظم الناس كيديروا الدجاج في الحمام اللي هو كيصوبوا به لاكابين، ولكن الدجاج تيكون ما تيبانش، اغلبيه الناس ما تيشوفوش لانه ما تيكونش فيه شي علامه اللي غادي تبين بانه دجاج. وثاني حاجه داك المنظر ديالو اللي تيبين كل ما هو الداخل. دونك اليوم غادي نوريكم كيفاش تلصقوا عليه واحد لاديزيف ويبان المنظر ديالو جميل و ميم طون يولي واضح للناس كاملين. المهم ما نطولش عليكم، خليكم معنا باش تشوفوا لا فيديو من الاول حتى الاخر وتشوفوا كيفاش لصقت لاديزيف على الدجاج باش ولا المنظر ديالو زوين ولا باين للجميع. كنتي اول مره غادي تدخل القناه ما تنساش الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك دائما جديد، وبالنسبه للناس اللي دائما تتبعونا ما تنساوش ديروا لنا جميلا فيديو وتبارطاجيوه الماكسيموم مع اصحابكم باش الناس كاملين توصلهم الفكره. ما نطولش عليكم، ندوزو لا فيديو.